يا حبيبي الماكو مثله، ساعتي الوحشة ونس. يا حبيبي الماكو مثله، ساعتي الوحشة ونس. ومن نجيبا طار اسمك والله ترتاح النفس. من نجيبا طار اسمك والله ترتاح النفس. يا حبيبي الماكو مثله. شلونك ابو علي؟ شلون امورك؟ هنيئا لك الخدمة هاي، موفق ان شاء الله، حياك الله. تعال حبيبي، تعال اخذ قالب الثلج من عندك. تعال، هذا خادم الحسين عليه السلام. ابو علي، طبعا احنا اليوم طريق الجنه. طريق الجنه، عافيه، طريق الجنه. يقال انه هذا الطريق هو بجانب طريق العلماء. طريق العلماء يعني ما بعد الهندية ان شاء الله. هو الطريق المار والطفيل. سؤالي، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ حسين ثورة. حسين سفينة النجاة، ما نقدر نوصفها. الحسين يجمعنا. الحسين قوانا، الحسين هو يعني شو اقول لك، شريان، هو الشريان اللي هسه يغذي جسمنا كله. يعني ما تعبان. حديد اني. حديد. حديد انا هسه، يعني احنا ما نقدر نوصفها. الحسين يجمعنا. الحسين قوانا، الحسين هو يعني شو اقول لك، شريان، هو الشريان اللي هسه يغذي جسمنا كله. يعني ما تعبان. حديد اني. حديد. حديد انا هسه. حياك الله عمي، حياك الله. يعني الزيارة مو 10 ايام، هذا كل سنوية مستمره. ما شاء الله. مستمرة. موفق ان شاء الله. نوقف عظم الله سنة أجوركم. كاملة للحسين. عظم الله اجوركم ان شاء الله، حياكم بعد الله. قلبي العزيز أبو مازن العزيز. موفق. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة شلونك الله. العزيز؟ يحفظك أبو شلونك؟ خليل. الله يخليك. لبيك يا ما اشوف انا. لبيك يا حسين. لبيك يا حسين، هاي ثانيها اليوناني الصبح. طاك يا ايراني. إيه. لبيك يا حسين. يا حسين. ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ الحسين هو كل شيء بالدنيا. كل شيء بالدنيا. كل شيء بالدنيا. الخير والبركة يعني كل ما يعني ما في شيء، يعني احنا لولا الحسين ما لنا وجود. ما السلام عليكم. موفق مأجور ان شاء الله. شلونك ابو عباس؟ شو اخبارك؟ ما تعبان ابو عباس؟ لا، ماكو تعب ان شاء الله. ماكو تعب؟ انت جاي تقدم الخدمة وجاي تتعب ولازم هاي الكهربائيات، ماذا يعني لك الحسين؟ احنا فداء للحسين. حياك الله. وثانيا الى ما نخدم احنا من يخدم؟ ها. نعم. احنا شيعته مو؟ نعم. موفقين ان شاء الله ابو عباس. جميع. حياك الله، حياك الله. زيره زيره. ابو احمد. هلا ابو ابو احمد، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة شلونك؟ الله. شو اخبارك؟ شلونك يا غالي؟ موفقين ان شاء شلون الله. امورك؟ حياك الله، عظم الله اجورنا واجوركم في هذا المصاب. واجر حياكم الجميع ان الله. شاء الله، وقواك الله على هالتعب. على راسي، حياك الله. شوف سؤال يا ابو احمد، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ والله ابو مازن، الامام الحسين قالوها، مو احنا قالينها. على راسي. قالوها قبلنا. الحسين سفينة النجاة. علما للكل. للكل. ها. الامام صادق عليه السلام قال كل لا سفن النجاة ولكن سفينة جدي الإمام الحسين عليه السلام. اوسع واسرع. على راسي. احنا في سبيل الحسين كل شيء نبذل وكل شيء نعطي. فما تعبان الا عليك. اكو تعب. حديد. شفنا موقفكم. موقف اصحاب الكساء. مستمرين على الخدمة. شلون هاي؟ بطفيل. ماشيين هاي. بطفيل. بطفيل ومستمرين أبو ليل أحمد، ونهار. على راسي. طبعا نشكر بارك الله فيك، الله يوفقك. شوف البركات هذه، موفقين. ابو احمد. هذا الشيء، يلا شوف رحمة الله. ما شاء الله، ما شاء الله، موفقين ان هي شاء الله. هاي. حياكم هي الله. هاي. أحلى حياكم الله. أيام. خادمون كل مكان. احلى ايام بالسنة كلها، احلى ايام هي هاي الايام، ما حياكم. تعلم منها ابد. موفقين ان شاء الله. فيها غفران الذنوب. حياك الله. ها؟ موفقين، الله يجورنا جميع إن شاء واجوركم ان الله. شاء الله. جميع ان شاء الله. حياك الله. جاي تهيئون الخدم جماعة هالايام ان شاء الله. ان شاء الله. المن خدمة الامام الحسين. الامام الحسين عليه السلام. عليه السلام. موكبكم، شو اسمه موكبكم؟ موكب هذا؟ اولاد الزهراء. اولاد الزهراء واصحاب انا قرات الكتاب. موفق ان شاء الله. احنا شنو شغلك هنا؟ الموكبين يحتضرون واحد. حياك الله. هو الحسين؟ نعم. مو؟ نعم. في منطقة اطفال الخماس. حياك الله، موفق ان شاء الله. نعم. تجارة ويا الحسين بنفس الوقت. حلوة. ايه، تجارة حلوة وان شاء الله التوفيق. ربحانة مو؟ لا، كلها خير وبركة هي. يا ال محمد. حياك الله، حياك الله. تجارتك ويا الامام الحسين ربحانه؟ تجارة ربحانة. نعم. ينطي شوية. نعم. ياخذ الكثير من ابا عبد الله. الله، موفق ان شاء الله. الله. حياك الله. سؤال اللي جواب. يعني للاثنين انا ارجع اسالكم، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ الامام الحسين سيد شباب اهل الجنة. نعم. وسيد سيد الاصلاح. نعم. حلوة هاي مال سيد الاصلاح، بارك الله فيك، موفق. نعم. الامام الحسين شكرا ابو علي. نعم. ثورة لا تنسي ابد على طول الدهور. نعم، حياك الله. يعني هو قصته قصة لكل سيد الازمنة. الأحرار. نعم، حياك الله، لكل من الطوائف. اراد الحرية فليتبع الامام الحسين. يتخذ طريق الامام الحسين عليه السلام. شكرا. الحسين طريق الاصلاح والهداية ان شاء الله. نعم. وبعد هو كله خير وبركة. موفق. اي، وخرج للاصلاح. نعم. لأمة جده. نعم. وان شاء الله الانسان موفق. يكون على طريق الامام الحسين. نعم. والهداية من الله سبحانه وتعالى. نعم. الله يهدي الناس ويحفظها، يحفظ الخدام، يحفظ الزوار ان شاء الله. الحلوة، يعني انا اول ما قعد هي يعني بالايام العادية، مرخصتك حبيبي، بالايام العادية اقعد ببيتي زين، يجيني واحد خطار صراحة يعني اتعاجز واتضجر وامل، يعني ودي ما يوصل للبيت حتى لو كان اقرب المقربين. ولكن بقضيه الامام الحسين، واحد من الاخوة يعني اليوم راح يبيت اكثر من 200 واحد، وهو الله شاهد ما عنده ولا ناس. انا قعدت، اجاني العصير، اجاني العنب، الخدم موجودين، يعني واحد اللي يقدم مي، اللي يقدم ما شاء. هاي يا حبيبي، هاي المن اللي هي؟ انت شنو خادم هنا بالموكب؟ خادم؟ من علمك على هاي العزوبيه؟ من علمك على انه تخدم؟ من علمك؟ احكي لي، من علمك؟ حسين. علمك الحسين؟ إيه. شلون علمك؟ علمنا هو نخدم. يعني علمك تخدم؟ إيه. ليش ما تروح تنام تلعب ويا الجهال، مو احسن لك؟ لا. والله. يعني هنا بالموكب احسن؟ إيه. زين انت من هنا من تخدم خو ما تضوج؟ لا. كل واحد تنطي، اي واحد، الصغير والكبير والمرأة تنطيهم؟ إيه. تعطيهم دائما. إيه. انت متمثل بالواقع مالتنا؟ إيه. شنو ناوي تمثل في المستقبل؟ العباس. الامام العباس؟ يا حبيبي موفق، يوفقك ان شاء الله العباس. السلام عليكم، شلونك العزيز؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. هنا يا حسين، تمام؟ واعتقد هنا مكتوبة باللغة الايرانية. الظاهر انا ما اعرف اللغة الايرانية، بس ما يخالف. يا الحسين، نتحدث عن الحسين واحنا وين؟ ويا الماء. كما تعرف انت يعني انه الامام الحسين عليه السلام قتل عطشان. طبعا عليكم السلام، حياكم الله حبيبي، شلونك عمي؟ موفق ان شاء الله، حياكم الله واجرك، حياكم الله. قتل عطشانا وين؟ في شط فرات، صح لو لا؟ اليوم انت جيت توزع ماي، صح لو لا؟ توزع بثواب الامام الحسين، هو رسالة الى كل البشرية ولكل الاطياف، صح لو لا؟ واضح؟ وماكو فد اشكال، حياكم الله. خالص، السلام عليكم. عظم الله اجرك واجرنا ان شاء الله. حياك الله، حياك الله. خادم الحسين بعد الكل، صح لو لا؟ وطريق الامام الحسين عليه السلام طريق اللي يقولون هذا قريب الى طريق العلماء، صح لو لا؟ وين في الطفيل؟ شنو الخدمة تقدموها هنا انتم في الايام الاولى؟ والله خدمة ماشية للزوار. نعم. ايش نقدم؟ نعم. هم تبيتون زوار يمكم؟ اكيد اكيد. الزار يرتاح؟ ان شاء الله. يعني انتم جاي تقدمون عزوبيه يعني تليق بقضيه الامام الحسين؟ ان شاء الله وازيد ان شاء الله. ازيد. ان شاء الله، ان شاء الله. من تعلمتوا هاي العزوبيه؟ والله تعلمناها من اجدادنا وابهاتنا وهكذا وماشية. وماشية ما تخلص. لا ما تخلص. تخلص في يوم من الايام؟ لا. تخلص؟ لا، ما تخلص. ما تخلص. الجيل الجيل. وتبقى الجيل الجيل، وهاي رسالة. نعم، هاي رسالة. اجيال واولادنا يخدمون اجيال وهكذا. الله يبارك فيكم والله يحفظكم، حياكم. اخباركم؟ شلون الصحة؟ شلونكم بابا؟ ما شاء الله، شوف شوف بابا بابا بابا، شوف خيرات الامام الحسين، حياك الله موفق. شوف خيرات الامام الحسين عليه السلام. موفق عمي، رحم الله والديك. شلونك خالي؟ شلونكم؟ شلون امورك؟ شلونكم بعد؟ حياك الله، انا طب قديم. حياك الله، موفق ان شاء الله. ان شاء الله. موفق. بالعودة عليكم، بالعودة عليكم. المصور حيل طيب. حياك الله. وسجاد. عيني يا حبيبي. طبعا كونك انت اليوم خادم في قضية الامام الحسين. اسم الخادم صعبة. طبعا. لكن ويا قضية الامام الحسين نتوقف. نتوقف. احكي لي على درجات الحرارة. درجات الحرارة. نعم. وتشوف المواقف الانسانية اللي جاي يسويها الخدام. يعني باوع، شوف وهذا هسه هذا، موجود. نعم. شوف هسه هذا حاط له مرشه مال ماي بالشارع. يرطب الجو. نعم، يرطب شوف الجو. اخوان اهل السيارات جايين ينقلون، يشيل، ما يوقف، ما يوقف ابد. اي نعم. إيه. وزادا اخوتنا انتم مشاركين على طبعا راسي. بالخدمة اكبر من الخدمة عندنا. موفق، نوثق. لان احنا اهل مية وكذا والسوالف. موفقين. بس انتم جاي تثبتون، ننقل رسالة. تنقلون رسالة، ننقل رسالة. تثبيت. نعم، ننقل رسالة احنا. رفع معنويات إنه. نعم فعلا. إيه. فعلا اليوم. هذا الوقفة مالتكم. وهسه خروجكم هذا الجو. وهذا الحار، يعني انت خادم حالك من حالك. على راسه، حياك الله يا انتم والله خادمين يحفظك. حالكم من حالنا. وشوف هاي الزوار جايتك من محافظات عراقية واجنبيه وايرانيه، وتشوفها وسني وشيعي وكل الدول. اخوه. تمشي بطريق لبيك يا حسين. لبيك يا حسين. سؤالي سجاد، شلونك سجاد؟ شلون امورك؟ طبعا سجاد وصل يمنا هسه، ناقف سجاد. سؤالي وياك اليوم. تفضل. اي. ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ اريدك تجاوب من قلبك. ماذا يعني وباختصار، لانه تدري احنا اليوم. نعم كمل. الحسين يعني لي فد مسالة ما اقدر اجاوب. ليش؟ من شده الحزن اولا على ابو عبد الله وعلى مظلوميته. ما نقدر يعني نتجاوز حزنه. الله، صعب. شوف صعب حزنه ما نقدر نجاوبه. وشوف هسه هاي الناس، يعني اليوم اني زارني زاير. رجال مريض كبير السن. فاخذنا له مغذيات وكذا، قلت له حجي اكو واحد جبوره قال لك كله تمشي الكربلاء ما اهل العمارة. قال لا. فايش قلت له؟ قلت له الحسين ايش لك؟ يعني اكو واحد قال لك اعطيك الحسين فكذا وامشي، قال لا، وانما هي رسالة نوصل بها الاجيال القادمة. موفقين. شكرا. انتم الذهب وانتم اهل الخدمة. شكرا. احنا ان شاء الله نعود عليكم بالايام القادمة ان شاء الله. يا حبيب، موفق ان شاء الله. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يسلمك. الله حياكم الله. غات الله يسلمك. شلونكم زينين؟ غات الله يسلمكم. غات شلونكم زينين؟ شلون ابو حسين؟ شلون امورك؟ الله بالخير والعافية. شلون صحتك؟ لا بالعافية، رحم الله والديك، بس شوية نوثق الموضوع هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك ابو حسين، ابو عمار، الاخوة، تحياتنا لكم خدام الامام الحسين عليه السلام، حياكم الله. ابو حسين رحم الله والديك، موقفكم، اسم الموقف؟ موقف خدام الزهراء. موقف خدام الزهراء. صار لكم فترة طويلة تخدمون هنا ان شاء الله. يعني تقريبا كم سنة اذا تتذكر؟ من السقوط لحد الان، من 2003 لحد الان. حياك الله. ابو حسين اريد اسالك سؤال، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ الامام الحسين وسيلة الى الله، ما شاء الله، رسالة الى الله. نعم. يعني احنا نتوسل به عند الله ان يشفع لنا ويشفع للامة مالتنا. حياك الله، الله يحفظك. حياك الله. ابو عمار التوالي الشهيد. نعم. والله يحفظك. الله يسلمك. والشهداء هم امراء اهل الجنة ان شاء الله، هذا متعارف عليه. نعم. قضيتك انت مع الامام الحسين، اكيد احنا ضحينا مثل ما الامام الحسين ضحى بابن علي الاكبر، وضحى الامام الحسن، الامام القاسم عليه السلام، انت اكيد لك بصمة. نعم. بهذا الوقت هذا. نعم. اريد تعطي رسالة للامام الحسين، انت تعطي رسالة، انت توجه رسالة للامام الحسين، تقول يعني على العهد والله احنا ان شاء الله باقين على عهد للحسين. نحن هنا بخدمة زوار ابا عبد الله. نعم. نعم. مستمرين. نعم. يوميا على هذا المنهج. نعم. والحمد لله والشكر. من علمكم على هاي العزوبيه؟ هاي العزوبيه من علمكم عليها؟ اهلكم، متوارثه من الاهل وتستمر وين؟ بالاجيال. طبعا. فما تتعب. لا ما ابد يعني ابد ولا تمل. ابد ما من والله. موفق ان شاء الله. الله يخليك لنا ويطول عمرك. موفق عم رحم الله. العزيز السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عظم الله اجورنا واجوركم. خدمتكم اليوم هاي طبعا مسجله عند الزهراء ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. فما تعبانين؟ الحمد لله، تعب ماكو. زين هاي الاطفال هذه علمهم على هاي العزوبيه. احنا على خدمة الحسين. انتم علمتوهم. نعم. صح ولا لا؟ وانتم اخذتوهم من؟ من اهلنا. من اهلكم. نعم. سؤال، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ مدرسه. الامام الحسين مدرسه. السلام عليكم. شلونك عمو؟ زين الحمد لله. شلونك؟ شنو هاي؟ هاي مين يعني المن تابعه؟ يعني تعرف المن تابعه هي هذه؟ يعني من تراثه من جاية هاي؟ الإمام العباس. بعد روحي عافية. انطيني ماي، انطيني ماي. من الامام العباس عليه السلام، مو؟ الامام العباس عليه السلام راح للمشرعه على مود يجيب مي، مو؟ شلونك؟ شنو هاي؟ المن هاي؟ المن هاي؟ مالت من؟ المن تابعه هاي القربة؟ الامام العباس. عافية عافية، حياكم الله. شلونك حبيبي؟ من علمك على الخدمة؟ لا، من علمك انت؟ من علمك؟ اهلك علموك؟ اي ابوي. ابوك علمك؟ ايه. الامام الحسين عليه السلام. عافية. شلونك عمو؟ شلون الصحة؟ المن هاي؟ قدم خدمة المن؟ زوار الامام الحسين؟ من ناس زوار؟ زوار الامام الحسين. اي والله. وما تعبان؟ لا والله. والله؟ والله رايح تعب. بارك الله فيك، بارك الله فيك، موفق. موفق ابو عمار، توفيق ان شاء الله. طبعا هاي خيرات هاي من الامين كلها من الامام الحسين وترجع للامام الحسين. نعم للامام الحسين. شنو الخيرات هذه؟ ان شاء الله ان شاء الله. حياك الله، موفق. يتوزع. باوع. برد برد هاي يسمونه، مو؟ قل له برد، يلا قل له برد بسرعة، يلا حبيبي يلا. طيهم، لا تتوقف لا تتوقف. حسين طريق الرحمة، طريق النعمة، هاي ماكو احسن من هاي النعمة، نعمه الحسين. الله سبحانه وتعالى جعل من الحسين رحمه. وما تعبان. تعب يعني يا ليل مع نهار 4 سنين ما نتعب الحسين. ما تتعب ابد، وتظل تقدم الحسين منا لمن يقطع النفس. اي يابا حسين. اسالك سؤال، نواف، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ الحسين في قلوبنا، الحسين في اجسادنا، حلو، في حياتنا، حلو. اذا ما الله والحسين احنا ما توفقنا هاي الخدمة، هاي الخدمة، هاي النعمة، هاي النعمة يعني الفضيلة. توفيق؟ توفيق طبعا. شلون توفيق؟ الله ما نعوف هاي الخدمة ابد للموت، للموت. نقول هيهات منا، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذلة، هيهات. موفق ان شاء الله. حياك الله. السلام عليكم. السلام. شلونك خالد؟ شو اخبارك؟ عظم الله اجورنا واجوركم ان شاء الله. انا واجوركم. تحدث لي عن هاي البركات، لا شوف انا جدا هذا كلها بركات الامام الحسين سلام الله عليه. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا الطفيل هي بعد غني عن التعريف. نعم. هي أم الكرم. نعم. أم العطاء. حلو. وهذه بركات الإمام الحسين سلام الله عليه. نعم. وهنيئا له. حياك الله. هنيئا له. نعم. الطفيل تقدم شهداء. اي والله. الطفيل قدمت خدمة. كل شيء قدمت. الطفيل قدمت عطاء. زين، ولا يزال العطاء مستمر ان شاء الله. مستمر العطاء ان شاء الله. أي. انا اريد اوصل الى سؤال، ماذا يعني لك، ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ ماذا يعني؟ صح صح لو لا؟ اي والله، الطريق الى الله. سلام الله عليك يا ابا عبد الله. تقول انا بدي اشارك شوي مشاركة. تقول ما وين تقلون او ان شلون انا ما وين تقلون او ان شلون ما وين وانا مدري بهالنا وين ما وين تبعت الضعن لان الضعن ما وين ما وين حد حدايهم ودفعوا بي اي حد حدا. الخدمة مالتك وما تعبان؟ لا والله كل التعب ماكو ابو عبد الله، ماكو، ما يخلينا نتعب. هاي خدمتك كلش راحة لنا ان شاء الله، وبالجنه ان شاء الله من خدمة ابو عبد الله، يستاهل كل الخدمة ابو عبد الله. حياك الله. هذا اللي هسه هاي الموديل مالتك هذا من تتعب وين تخليه هنا مو؟ على راسي والله. اي يعني ما نتوقف لا حر ولا برد ولا مطر ولا عواصف، ما يوقفنا الا الله. ابد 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 ما الله سبحانه وتعالى. اي والله. موفق ان شاء الله. زين، وهاي الهجمات اللي منا ومنا علينا توقفنا. هاي الهجمات حشاك ذولا ناقصين عقول، تعبانين مو؟ ناقصين عقول، ما عندهم عقل، تورطوا ويانا. تورطوا ليش؟ لان احنا ما اي والله نحب الحسين. صح لو لا؟ تعال خالي، تعال خالي، حياكم الله. شلون خالي؟ شلون امورك؟ عبارة شنو؟ جبل الصبر. صبرنا من صبرها طبعا وياها. الموكب موكب يخص زينب جبل الصبر. تحدث لنا عن موكبكم هناك، وقت تأسس بالضبط؟ هاي يعني صار 8 سنوات. 8 سنوات. اي والله. نفس الخدمة؟ لا يتطور. يتطور. بحيل الله باكر شريد منك بس تجيني. يعني هاي اليوم اول يوم هي. اي باكر تجيني راح تشوف شيء بالخيال. ما شاء الله. مرسوم مخطط غير شيء بعد. خريطة يعني طريق الامام الحسين. من طبيت ولا الف هسه انترس. اللهم صل على محمد. جعل الله ان شاء الله مفتوحة ان شاء الله. ابد ويا الحسين للنهار ولا خير. موفق موفق. ماشي عندنا باكر. اغاك الله يسلمك. على راسي. والله موفق ان شاء الله. باكر امر لكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله اجورنا وجوركم. اجورين. شنو هالالوان؟ شنو الخدمة؟ خيريات الحسين هاي. هاي خيريات ابو عبد الله هاي. ما شاء الله. هاي خيريات. هاي النسوان تشتروها وتوديها. ما تخلص ان شاء الله. ما تخلص. الى اخر يوم. حياك الله. الى اخر يوم. خدامي لك ابو مازن. حياك الله. ماجور ان شاء الله بالعود عليكم ان شاء الله ماجورين. هاي ابو مازن هاي طبعا احنا نسويها بالبيت. بالبيت؟ اي هاي ما نشتريها. هاي بالبيت. هاي نسويها احنا هناك بالبيت. ماجورين ابو مازن. حياك الله. بالعود عليكم. موفق ان شاء الله. الله يوفقك ويستر عليك. ابو مازن. حياك الله. العدة عمام مثل عمامه ما يطيح مثل حياة. ابد ابد نهاية. ابد ابد ما يطيح. الله يوفقك. ويوفق امامك ان شاء الله. لا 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 عين بارقة عليكم ان شاء الله. حياك الله. اول ما بدينا. ايه حياكم الله. قلت له السنة شوي وضعيتي انا لا حياك الله موفق ان شاء الله. ان شاء الله حياكم الله. قلت له السنة مو هالقد انا شوي اموري تعبانة شي عند بنيان وهذا. قال ابد 5 سيارات نبيعهن وما نقع. وان شاء الله وان شاء الله تحصلون 5 سيارات. ما دام شلونك عظم الله اجرك. اجرك وياي رحم الله والديك. شلونك يا عيوني؟ كبير بالعمر حبيبي. شلون تقدر خدمة الحسين ماكو احسن. هاي خدمة ابو عبد الله زواره هاي. عم نشيلهم على رؤوسنا مو بقلوبنا. على راسي حياك الله. بيوتنا وكل حالنا فدولهم وفدول الحسين. مو تعبان؟ لا الحمد لله. تتعب؟ الحمد لله ماكو تعب. ما شاء الله ماكو تعب والله. موفق ان شاء الله. والله ماكو تعب. ابو ايمن حبيبي شلونك؟ تاج راسي انت. الله يوديك الله يسلمك. الجميع ان شاء الله. خدمتكم هذه والله احنا هاي الخدمة ما توصف ولا اسولف بيها. خدمة الحسين هنا واحنا خدام للحسين وشرف احنا. خدمته شرف للحسين. وانت تاج راسنا وانت عمي الغالي. الله يحفظك عمي. الله يسلمك تاج راسي. الله يوفقك. الله يعزك بالعافية. والله يحفظهم ان شاء الله. حياكم الله بما الله. موفقين ان شاء الله. صورهم على ما يجيكم بعيد. يلا على ما يجيكم بعيد. صور يا جماعة. وياهم. السلام عليكم. عظم الله اجورنا واجوركم ان شاء الله. موفقين ان شاء الله. كلمة خدم شوية تزعج بعض الناس. لا بالعكس. من تصير ويا الحسين؟ لا اسمعني، من تصير ويا الامام الحسين تختلف. اكو مقولة كل خدم تنهان شفناها بالعين، بس بكرامة تعيش خدام الحسين. ما شاء الله الله يحفظك رحم الله والديك. خدام الامام الحسين عليه السلام بكل سنة احنا الله يعود علينا ان شاء الله خدام ان شاء الله. ان شاء الله. رحم الله والديك الله يخليك حبيبي. ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ والله الامام الحسين يعني شعار للعالم، الامام الحسين عليه السلام يعني رسالة للناس. الله. رسالة يعني رسالة رحمانيه، رسالة ايمان للكل لكل العالم، مو بس اللغات، كل العالم، مو بس للشيعه وكل الاطياف وكل الاديان. نعم. يعني الامام الحسين فما تعبان. ما تعبان. هاي اليوم هاي تهيئات الايام الاولى هاي. اي والله هاي الخدمة نحسها صحيح تعبيه بس راحة. كحل بها العين. راحة والله. كحل بها العين. هاي الخدمة كحل بها العين. طبعا ما تخلص والله، بدنا ما تخلص. لا اليوم لا باكر لا اسبوع ولا شهر. موفق. واحنا واقفين هنا من ما تخلصون. موفق ان شاء الله. حياك الله. تعال سعدك هنا اليوم. والله ان شاء الله نخدم لابو عبد الله. ايه؟ نبدا بروحنا لابو عبد الله. تبدا بروحك؟ شلون تبدا بروحك؟ شلون؟ شلون تبدا بروحك؟ قل لي شلون؟ على وجه الحسين، الامام الحسين. انت تحب الحسين؟ تحبه؟ احبه. شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ عظم الله اجورنا واجوركم ان شاء الله. احكي لنا على الخدم هنا والخدمة. والله شغله فيها الخدمة هاي خير من الله، يعني هاي خدمة. نعم. الامام الحسين هي شرف انه يعني. قضية الإمام الحسين عليه السلام قضية نابتة بقلوبنا، ودائما نذكرنا خادم الإمام الحسين عليه السلام المرحوم إبراهيم، حج إبراهيم. الله يرحمه. زين سيد الوالد. سيد الوالد. كان يعني أول الناس كان عنده مواكب هنا بهالمنطقة، صح ولا لا؟ في الخمسينات تقريبا. في الخمسينات عنده مواكب. هم حكى لك تتذكر فد موقف عليه؟ والله هو هواي السوالف، يعني شو سولف لنا هو، يعني شنو منين تريد مثلا شو سولف لك؟ مثل موقف محزن مفرح. موقف كلها محزنه. محزنه كلها محزنه وياه. إيه. مواقف وايد. اي والله اي طبعا كلها والله. زين انت على خطى والدك ان شاء الله. ان شاء الله تمشي على الخطى مالتك. ان شاء الله على خطى ماشيين. زين ممكن تقدم لنا رسالة واحنا قاعدين من المنبر الحسيني؟ انا يا والدي. انا أذكرك وانت في قبرك يا والدي العزيز. ابد مشيتنا على هذا الطريق واحنا على منهجك ان شاء الله. طريق الحسين، طريق الحسين، طريق الحسين يفلح ان شاء الله. ان شاء الله موفق ان شاء الله. حياكم الله. اغاث الله يسلمك. اغاث. انا ما شرتوها تخرت اسوي سؤال عشان قدهم ابو علي. ليش؟ على مود من؟ على مود الامام الحسين. يا ابو ماجد يا بعد عيني، عرفت شلونك اخبارك؟ شلون امورك؟ عظم الله اجورك، شلونك؟ اهلا ابو ماجد. يعني ها يعني لازم ننزل اليوم. لا لازم تنزل اليوم، اذا ما تنزل بعد ما خربت. خرب ترى، لا تقول ما قال تخرب وياكم وعلى خالتي. طبعا خادم للحسين وخادم لخدام الامام الحسين. الشرف، وان شاء الله راح ينزل اليوم ان شاء الله. رحم الله والديك. بارك الله. هاي شباب، هاي شباب عرفت؟ وهذا خدام الحسين ما كسر من الخدمة هاي. الله كل هذا مقصرين. سمعتوا؟ والله العظيم سمعتونا ما سمعتوا؟ لو نقدر واحد الحسين مقصرين. للحسين هاي كلها التراب الحسين كذب، يعني قليله بحقه. عرفت؟ ضحى بعائلته وضحى بعياله. اسالك سؤال، جواب. ماذا يعني لك الامام الحسين؟ الامام الحسين تاج الراس، هذا بعد بحر العلوم مثل ما يقول، هذا السيد الاكوان من مشرقها الى مغربها كلها. يا حسين يا حسين، كلها حسين. افغانستان، باكستان، امريكا، وين ما كان كلها صح يا حسين. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. حياكم الله. ابو محمد شلونك حبيبي؟ شلونك؟ الله يسلمك. ما تعبانين؟ تعب وانا كنت تعب. خدمة ابو عبد الله ما بيها تعب، ابد ما بيها تعب، ابد مستمرين هالاسبوع هذا لين النهار ان شاء الله. بحيل الله ابد ان شاء الله تعبانين. ابد خال ما توقفون؟ لا مستحيل، مستحيل. اخر يوم من حياتي ما نعيب خدمة الامام الحسين ان شاء الله. اسال الله القبول ان شاء الله. منا ومنكم ان شاء رحم الله. الله والديك. اسال الله ان يوفقك يا الحبيب محمد. الله يبارك فيك. الله يسلمك. رحم الله والديك. احكي لي بعد قلبي شلون الخدمة هنا؟ خير من الله بركة. حلوة حلوة وتبقى حلوة ان شاء الله. سفينة الحسين. المن قل لي شنو المن الخدمة؟ المن الامام الحسين. يا هو الامام الحسين. منو الحسين؟ تاج راسنا. من هو؟ امامنا، امامنا تاج راسنا. خدمة طولك. حياك الله ان شاء الله. ابو مازن اسال الله عليك. رحم الله. انا هذا اخي من عندك. تعال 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 وليد حبيبي. بركات. وين راح ليش؟ احكي لنا على بركات ابو عبد الله هذا. نعم احكي لنا عليه. رمز من الرموز. هاي خيرات هاي، واحنا ما تعبان نرغب شيء نقعد هنا نوزع. ما تعبانين؟ لا ما تعبانين. فدوه لابو عبد الله. نامنا على راس، على راس. شلونك؟ طبعا صديقي وزميلي طبعا والله. شلونك؟ اخبارك؟ احنا هذا ابو ماجد على راسي. الحمد لله. الله يسلمك. تاجور ان شاء الله. حياكم الله. شلونك شيخنا؟ شلون امورك؟ موفق ان شاء الله. والله والدي غاتي الله يسلمك. غاتي الله يسلمك. الحمد لله. شلونك شيخنا؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ العمر الطويل ان شاء الله. ان شاء الله. صحة وعافية. حياك الله. الله يسلمك. حياك الله. حياك الله. ابونا بعد انت. الله يسلمك بعد روحي. رحم الله والديك. الله يزيد حظك. حياك الله. احكي لنا على مواكب اطفال هل تقدر عليها؟ ان شاء الله. والله مستمرين. معروف عنهم بالتاريخ. نعم. من خدمات الحسين. نعم. مو هسه يعني اجدادنا وابائنا من قديم الزمان. قديمة وما نتوقف. ما نتوقف لان اخر لحظة بحياتنا. حياك الله. العزوبيه هاي كيف تعد الاطفال، هاي اطفال وشباب. اكيد تعلمتهم صح ولا لا؟ من عندنا تعلموا. واحنا منين تعلمنا؟ تعلمنا من عند من ابهاتنا. زين واجداد. على راسي. الخدمة كانت قبل مثل هاي الخدمة؟ لا ذيك خدمة يعني كان صعبة شوي لان الامور مو ذيك الامور. نظام صعبة كان بالبوقه هذا صح، وناخذهم بغير مكان. ذاك الصوب. على مود المعباره تعبروها. يعبرون بالشط يعبرون خادمين الحسين ان شاء الله. حياك الله، موفق، مو تعبان. لا الحمد لله. ابد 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 مو تعبان. ابد والله. حياك الله، حياك الله. رحمه الله. حياك الله. عين ابو شلونك، شو اخبارك؟ الله يعزك. بسم الله الرحمن الرحيم. نعزي الامة الاسلامية ومراجعنا العظام بمناسبة اربعينيه الامام الحسين. ونحن كقبيله طفيل نحن جادين وسهرانين ليل مع نهار في خدمة زوار ابي عبد الله من شائب الى طفل. ونحن ساهرون حتى نعلم اطفالنا على هذا النهج. يعني ناس سارين احنا خدمة الحسين خدمة عظيمة. حياك الله. ما تتعوض. ابو كرار اسالك سؤال. تفضل. ماذا يعني لك الامام الحسين؟ انا وياك خلينا نفصل. صفنا خلينا نفصل ونجاوب. ماذا يعني لك الامام الحسين عليه السلام؟ الامام الحسين روحي وقلبي ما شاء الله. يعني كل ما املك بحياتي والحسين عندنا يعني. الامام الحسين. الامام الحسين بس هو غالي. غالي. هو يطعن الحسين. هو يطعن الحسين، ضحى من اجل الحسين. احنا الحسين ضحى بدمه باطفاله بعائلته وثبت هذا الدين. ونحن سائرون ان شاء الله على نهج الامام الحسين. ان شاء الله ان شاء الله موفق. نعم حياك الله. مفتوحة بيوتنا، مواكبنا، شوارعنا، حتى قلوبكم، حتى قلوبنا. حياك الله. موفق. زين. وهاي العشيرة العظيمة يعني شوفوا تضحي بكل شيء. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. اشرب سكنجبيل يا زاير، اشرب سكنجبيل يا زاير. اشرب سكنجبيل يا زاير، اشرب سكنجبيل يا زاير، اشرب سكنجبيل يا زاير. سكنجبيل سكنجبيل هلا بيها. سكنجبيل يا زاير. طلع ذاك كان راح يجمل، سكنجبيل راح يجمل. اذا شفت بعد ما ينزل. لك هذا جامد جامد هذا جامد. اشرب سكنجبيل يا زاير. هلا بيهم هلا بيهم. اشرب سكنجبيل يا زاير، اشرب سكنجبيل يا زاير. في اليوم الاول في موكب عشائر الطفيل، اليوم ينتهي هذا اليوم بعد معاناة حلوة مع قضية الإمام الحسين عليه السلام، ولكن نقول ما تركتك يا حسين. في الله.